عليكم المتابعين ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم كاملكم تكونوا على خير وبخير، صحة جيدة يا ربي. شكرا لكم على المشاهدة ديالكم و les likes و commentaires ديالكم الزوينين اللي كيحفزوني وكيشجعوني. دابا خوتي بغيت نعمل الغداء وغادي نشاركو معكم ان شاء الله. غنعمل البطاطا بشرموله، نعملها هكاك و ها هي بحداتها بشرموله، وخليكم معايا تابعوني يا خوتي كي غادي نعمل داكشي اللي قسم الله. اخوتي كنتشاركو معاكم يا خوتي وخواتاتي. وكندير كنطيب الخبز، ندير الشغل كنعملو هكا وهكا، جوج اليدين. غادي نعمل لها الثومه والربيع، وانتم غادي تشوفوني كي غنعمل لها ان شاء الله يا ربي. اللي قسم الله اخوتي غادي نبقى نشاركو معاكم، اللي قسم الله واخا نصغر عاد الدريرات داتي غادي نشاركو معاكم ان شاء الله، وباقا نشارك معاكم بزاف، غادي نشارك معاكم ان شاء الله يا ربي. انا كان عندي شي شغل على داكشي كنت غابره على القناة ديالي، ما كنتش كنحط فيها بزاف، مرة نحط الفيديوهات مرة ما كنحطش، كنحط نهار ويومين وثلاث ايام. لا دابا غادي نبقى نحط لكم ان شاء الله يا ربي. وشكرا لكم المشاهدة، وعاونوني اخوتي على القناة ديالي باش تطلع لي، الله يطلعكم نبقى من النبي ان شاء الله يا ربي، الله يفرحكم. طلعتوا لي هذه القناة ديالي غادي تعملوا فيا واحد الاجر وغادي تفرحوني وربي يفرحكم. يلا خليكم مع الفيديو اخوتي. انت اخوتي دابا انا قشرت البطاطا، ها هي عندي مقشره منقيه، ودابا كنقشر البصله والثومه. غادي نصغر البصله والثومه والربيع وندوقها، وغادي نعمل الغدا لوليداتي خفيف ظريف ولا غير كيوجد. ايوا خوتي خليكم مع الفيديو. نقيت البطاطا وعندي هاد البصيله هي منقيه والربيع، عندي الثومه، دابا غادي نقطع البطاطا هنايا. نقطعها هنا وغادي نسلقها شوية وعاد نصغرها في الكوكوت، نقطع بحال هكا رقيقه. كتجي زوينة اخوتي والله، كتجي ما تشبعوش منها. كنقطعوها بحال هكا كاملة، كنعملها تسلق شوية في الماء، من الماء نصغرها تسلق، وكنجمع على الشرموله ديالها عاوتاني كنصفي عندنا ديك الماء وكنرجعها للكوكوط وكنردها الطيب. ايوا ما نقول لكمش يا خوتي كي كتجي غزاله تبارك الله ما شاء الله، كي لا تجي كتجي واعرة تشبعوش منها. ايوا خوتي بحال هكايا، وانا غادي كما شفتوا دابا. خليكم مع الفيديو تنكون عاوتاني كنصغر شرموله ان شاء الله، وهنا نرجع معكم. انا كنعمل لكم الفيديو هكايا قصير، كنعمل لكم شوية من الجهة باش ما كيجينيش الفيديو طويل. والله اخوتي عاد سمحوا لي بعض المرات كنعمل الفيديو طويل، عاد سمحوا لي كنعيا ما نقطع، ما كيجيني الفيديو طويل، ما عندي ما نعمل. صبروا معايا وصافي، الله يجعل ربي يوقف معاكم ويجعل ربي يفرحكم يا ربي. دابا اخوتي كما شفتوا انا قطعتها، ها هي. وغادي نعمل لها الماء باش نحطها تسلق شوية شوية، ما بين ما دقيت هذا واخا يسخنوا عليها الماء، عا بين ما دقيت الربيع والثومه. عاون دابا غادي نقطع الربيع وغادي نحك البصله وندق هذا الربيع مع الثومه والبصله غادي نحكها، وانتم غادي تشوفوني كلشي غادي نعمل قدامكم ان شاء الله يا ربي. يلا خوتي خليكم معايا باش ما يجينيش الفيديو طويل. شكرا لكم. دابا خوتي راه قطعت الربيع، ها هو عندي الثومه هنا، غادي نحك البصله. بسم الله. غادي نحك البصله ونعمل العطريه، غادي نعمل كلشي حداكم ان شاء الله يا ربي. دابا خوتي رانا كندوق الربيع. انت عندي قزبر، معدنوس، تومه، بصله، عملت شوية د الملحة وغادي ندوق. دابا غادي ندوقها. تسلقني البطاطا ديالي، غنرجعها للكوكوط وغنصغر كلشي حداكم ان شاء الله. دابا خوتي انا دقيت الربيع والثومه والبصله وداك الشيء. نجيبو عاوتاني الكوكوط كنعملوها هنايا، كنخويو، نجيو لهذا وكنخويوها بحال هكايا. ها كنخويوها اخوتي، ماشي كنعلمكم، راه كنضحك معاكم وكنبغي نشارك معاكم. والله خوتي العزاز عندي عزاز عليا، ربي اللي عالم. المشاهدين ديالي كنعزهم وكنبغيهم وكنحماق عليهم. ايوا خوتي دابا كما شفتوا عاد انا خويت الربيع هنا، غادي نعملو الابزار. نعملو العطريه خير الله باش كتجينا زوينة وبنينه، وكيجيو المريقات ديالها ملبيين وخاطرين، والله ما كيجيو اخوتي ما تشبعش منه. ها انت اخوتي ديروا عاوتاني السكينجبير. والخرقوم. انت عملت لي بزار وسكينجبير وهذا الخرقوم. وغندير شوية تحميره باش كيجيو مريقات حميمرين اختي كرين زوينين. هانتي اخوتي وشي شوية د الكمون. الملحة رانا دقيتها مع الربيع، وكندير واحد الضامه ديال كنور د الدجاج، د الجداد ود الدجاج. كاين اللي كيقول الجداد، كاين اللي كيقول الدجاج، كل واحد شنو كيسميه. ودابا غنزيدو الزويته بلديه. هانتي اخوتي شوية ديال الزيت بلديه ضروري، شوية الزيت رومية باش كتجي زوينة وبنينه. كنزيدوها شوية د الماء. هانتي اخوتي راه الماء عندي سخونين باش العطريه ساهله مهله. ساهله مهله خضيعه باش ما يكون، واخا ما يكونش عندنا دجاج، واخا ما يكونش عندنا، ماشي على كاع عندنا دجاج، عندنا كلشي. كنجيبو درهم د كنور، ضامه د كنور، كنديرو الربيع وكنديرو قزبر ومعدنوس ونديرو داكشي اللي قسم الله، نصاوبو بها البطاطا ديالنا ونردوها طيب. هانتي اخوتي، هانتي كي جات، شوف تبارك الله بهادشي باقا ما طابت. شوف كي كتجي اخوتي الريحة فيها كتشهي. الله اخوتي باقا ما طابت. هاد حتى الشرموله طابت الثومه ودربيع ديال البصله والعطريه وكلشي. دابا هانتي هادي عاوتاني هي غلات شوية، غادي نصفي عنا الماء ونرجع الكوكوط هنايا. هانتي اخوتي وخليكم مع الفيديو حتى هانتي اخوتي غنعملها بحال هكايا. هانتي صافي عندنا الماء بحال هكا، نكبو في البانيو حيت ما يمكنليش نكب الماء طايبين. هانتي اخوتي، هانتي هاي البطاطا. اخوتي كنصور بالزربه حيت ولدي غادي يمشي للمدرسة. على داكشي كنزرب انا وكنصور معكم، كنعمل لكم القطام هنا والقطام هنا. ها انت اخوتي نخليها تقلى شوية وغادي نمرقها وهنا معكم ان شاء الله. ها انت اخوتي ها انت تبارك الله ما شاء الله تقلات. دابا اخوتي غادي نمرقها. ها انت اخوتي ما نعملهاش المرقه بزاف حيت هي اصلا راه مسلوقة. يلا خوتي خليكم مع الفيديو حتى توجد البطاطا ديالنا ان شاء الله يا ربي، وغادي نشاركوها معكم، وشكرا لكم بزاف بزاف. واخوتي دابا راه الغدا ديالنا راه طاب، غادي نحطها ان شاء الله. ها انت اخوتي كي جاتني البطاطا غزاله تبارك الله. ها انت ما شاء الله جات معسله. دابا غادي نحط الغدا. بسم الله، نحطو الغدا نتغداو. كتجي زوينة هكا اخوتي والله حتى كتجي غزاله، كتحمق كتحمق، كتعجبني انا بعدا، وليداتي كاملين كتعجبهم. شي يوسف وشرف. هذا هو الغدا عندهم المزيان. كيجي يوسف كيقول لي يا ماما واش عملت لي ديك الغدا اللي كيعجبني. هو الدراري اخوتي كلهم كتعجبهم البطاطا. وهذا اخوتي هو غدانا. انت اخوتي تبارك الله جاتني غزاله تبارك الله ما شاء الله. والله يحفظكم ويستركم، و bye bye عليكم اخوتي. دابا غادي نمشي نتغداو ان شاء الله يا ربي، وليداتي راه جاو من المدرسة. شكرا لكم المشاهدة ديالكم، الى الفيديو الجديد ان شاء الله يا ربي.